بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر والحمد لله الحمد. عباد الله، إن دين الإسلام دين السعة والرحمة والسماحة، دين يراعي متطلبات النفس البشرية ويلبيها. من تلك المتطلبات حاجة النفوس إلى الترويح عنها إلى ما كذب من العمل، وقد رب الإسلام تلك الحاجة فجعل لنا صيام رمضان وقيامه، وجعل لنا بعد صيام رمضان وقيامه جائزة عيد الفطر، وجعل لنا بعد طاعات العشر الأول من ذي الحجة جائزة عيد الأضحى. عباد الله، إن أعيادنا جزء من ديننا وشعيرة من شعائرنا، قد انفرد وتميز بها عن سائر الأمم. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدلكما بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. رواه أبو داود. فلم يقر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة على مشاركة غيرهم في عيدهم، بل اختصهم بعيدين خاصين بهم دون سواهم. وعيدنا عباد الله هذا وما يذبح فيه من أضاحي هو ذكر أبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام إذ هم أن يذبح ولده إسماعيل عليه السلام، وفديناه بذبح عظيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وهو أيضا عيد فرحة وسعادة وحضور. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقد كان سلفنا الصالح رضي الله عنهم من فرحتهم بالعيد يهنئون بعضهم البعض. عن جبير بن نفيل قال: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم العيد يقول بعضهم لبعض: تقبل الله منا ومنكم. رواه السيوطي. عباد الله، مشاعر العيد تترى غنية الصور، وطابع البشر يكسر أرجو البشر، وموكب العيد ينمو صاخبا ضربا في عين ضامقة محبة أو قلب منتظر. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. عباد الله، إن للعيد سننا وآدابا ينبغي مراعاتها، ومنها ما يلي: الغسل والتطيب ولبس أجمل الثياب. فأما الغسل فهو مستحب لكل اجتماع عام للمسلمين كالجمعة والعيدين وغيرهما. وقد ثبت عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يغتسل يوم الفطر قبل أن يغدو إلى المصلى. رواه مالك. وما ينطبق على عيد الفطر ينطبق أيضا على عيد الأضحى. وأما لبس أجمل ما تجد من الثياب فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يختص يوم العيد بحلة حسنة لا يلبسها إلا في العيدين والجمعة. وعن ابن عباس قال: كان صلى الله عليه وسلم يلبس يوم العيد بردة حمراء. رواه الطبراني. ومنها خروج الجميع لصلاة العيد، الرجال والصبيان والنساء حتى الحيض منهن. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج الذكر من خدرها، حتى نخرج الحيض
عن نافع بن عمر أن ابن عمر كان يخرج بالعيدين إلى المسجد فيكبر حتى يأتي المصلى. أما عن صيغة التكبير وصفته فبالأمر سعة، فتعلم من أفضل تلك الصيغ: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ومنها التذبيح المباح عن النفس، فقد رخص في ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي أبو بكر وعندي جاريتان من جوار الأنصار تغنيان بما تطاولت به الأنصار يوم بعث. قالت: وليستا بمغنيتين. فقال أبو بكر: فمزمار الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذلك يوم عيد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا، فهذا عيدنا. الله أكبر، الله أكبر،